مرحبا واهلا وسهلا فيكم، يا رب تكونوا بألف خير. معكم سلطانة تميمي. طلبتوا مني بالانستغرام اني اعمل لوك صباحي يناسب الشغل، يناسب اجتماعات عمل، او مثلا اذا بدك تروحي على الجامعة we want to look elegant. مش ضروري تتأيدوا بالبرودكتس اللي انا استعملتها لليوم، بس فيكن انتو تستعملوا الوان مشابهة، فيكن تطبقوا هيدا اللوك بالبرودكتس اللي انتو عندكم اياها. بدي اقلكن بس شو مواصفات مكياج النهار، شو بيفرق عن مكياج تاني تبع الليل او تبع بعد الظهر. مكياج النهار أول شي لازم تتأكدي إنه أنتي تستعمليه بطريقة بحيث إنه هو يثبت معك لنهاية اليوم. فرضاً أنتي عم تغيبي عن البيت 8 ساعات اللي هي بتروحي تشتغلي لشغلك وترجعي، سو هيدا الوقت تركيزك رح يكون على شغلك، ما عندك وقت إنك أنتي تفوتي على التواليت وتظبطي مكياجك، ما بدك بريك أوت، ما بدك يخطط الفاونديشن. سو لهيك تأكدي إنك أنتي تستعملي برايمر مناسب لبشرتك. والبرايمر اللي استعملته اليوم من سماش بوكس لأنه هو سريع خلال النهار، يعني بدك شي سريع تستعمليه بسرعة. تاني شغلة بمكياج النهار إنك أنتي تركزي باللوك على شي واحد، يعني مثلا ركزي على عيونك، إنك أنتي تعملي كحل حلو، ايلاينر حلو، ما يكون مبالغ فيه بس نفس الوقت إليجنت، ويكون هو الشي البارز بمكياجك. كريم الأساس لازم تستعمليه برأيي لمكياج النهار، لأنه أنت بدك ثبات، يعني حتى إذا حطيتي بلاشر أو حطيتي آي شادو أو أي برودكتس على الوش كيف رح تثبت إذا ما حاطة أنت فاونديشن. سو أنا برأيي يا تحطي فاونديشن اللي هو النوع الخفيف المناسب لبشرتك، يكون واتر بيست مبني على المي، أو إنك أنت تحطي بيبي كريم مثل ما أنا استعملت اليوم. وبالنسبة لإلي أنا لازم ثبت مكياج النهار بالباودر لأنه بدي إياه يثبت، خصوصا نحن عايشين بجو في شمس، بلادنا العربية فيها حرارة بالصيف، يعني حتى بالشتاء يعني إذا طلعت الشمس رح تدفي الجو. فأنا بفضل أحط لوز باودر بعد ما أحط الفاونديشن. بالنسبة للعيون يفضل إنك أنتي ما تحطي لها اي شادو كتير، تخففي، ابتعدي عن الألوان الجليتر، الألوان الصارخة، الألوان الأسود كتير السموكي، هيدي أنتي ما بدك إياها أبدا خلال النهار. وأنا شخصيا ما بفضل إنه أنا أحط رموش خلال النهار خصوصا للشغل، يعني رموش بحسها إنه شغلة سبيشال بخليها بس للإيفنينج لوكس أو مثلا حفلة، مش لكل يوم رموش، خصوصا إنه أنتي عم تحطي صمغ، ما بيسوى إنك أنتي تحطي كل هالبرودكتس هيدي على رموشك، يعني بكرة on the long term رموشك بتهر. سو أنا بفضل تعودي حالك مكياج النهار بدون رموش أبدا، بدون رموش اصطناعية، تعتمدي بس إنك أنتي تختاري ماسكارا منيحة. لون أحمر شفايف لازم يكون طبيعي خلال النهار، درجات البيج أو درجات البينك. وبالنسبة للتشيكس الخدود أبدا ما تحطي هايلايتر، ابتعدي نهائيا عن الهايلايتر خلال النهار، وتستعملي بلاشر عادي، يعني في لمعة بس يكون كتير خفيفة وكتير كلاسي، يعني مثلا أورجازم اللي بالنارس اللي استعملته أنا اليوم. وبعد ما تخلصي مكياجك استعملي سيتنج سبراي. أنا استعملت اللي هو مات فينيش من NYX، هذا البرودكت كتير منيح خصوصا انه هو لونج لاستنج وكمان يعطيني مات فينيش. سو اذا بدك تعرفي كيف انا عملت هيدا اللوك خليكي معي لاخر الفيديو. رح استعمل اول شي برايمر ووتر من سماش بوكس، رح استعمل البيبي كريم من لوريال، رح احطلكم صورته بهيدا الفيديو. سو الدرجة تبعيتي لايت، لو تلاحظوا كيف الكفرج منيح تبع هيدا البيبي كريم. أنا بحب نزل شوي فاونديشن أو بيبي كريم أو أي شي بيعطي لون للوجه، وبحب مرقه على شفايفي لأنه هيدا الشي كمان بيثبت الليبستيك. اللي بيتبقى بالبرش رح مرقه على الشفون بهيدا الشكل. عم حاول أعيد على الدمج لأنه بدي إياه يدمج منيح. الكابوكي براش تبعت سيجما تعمل خطوط، سو أنا بحاول إني أنا أمحي هاي الخطوط إنه يبين سموث أكتر بالميك اب. هلا عم نضف الشعر لأنه أوقات الفاونديشن. هلا جبت سفنجة، وهيدي السفنجة مبللة ومعصورة. الهدف من هاي الخطوة إني أنا عم حاول شيل الزيادة من البيبي كريم اللي حطيته، لأن إذا حطيت زيادة رح يتجمع على الخطوط التعبيرية، وهيدا الشي منه مرغوب بالميك اب. سو كان فيي إني أنا وزع الفاونديشن من البداية بهيدي السفنجة، بس أنا ما عملت هيدا الشي. ليه؟ لأنه بحس السفنجة بتشرب كتير برودكت. بنفس السفنجة أخدت نتفة من اللوز باودر تبع كلارنس، ورح حط شوي هون تحت العين لأنه لما أحط الآي شادو ما بدي إياه يجوي الفاونديشن. الخطوة اللي بعدها رح أعمل حواجبي. أخدت هيدا البرودكت من أنستيزيا باي بيفرلي هيلز، واللون اللي عم بستعمله شوكليت.
البراش اللي عم استعملها كمان من انستيزيا رقم 7. أول شي بمشط حواجبي لفوق، بعديها ببلش عبي الفراغات. لأني أنا مش طايقة شكلي هيك، حاسة حالي مثل الأموات، رح حط شوي تحديد. عادة التحديد أنا بحطه آخر شي مع الليبستيك، بس هلأ حطيته بهيدا التوتوريال. هو من بورجواز ورقمه 12. رح استعمل هيدي الباليت من ريمل. ما حطيت برايمر على العيون، بس اكتفيت بالبيبي كريم اللي مرقته على الجفن من فوق. وبعديها لما بلش يعمل خطوط أخدت هيك الزيادة بالسفنجة المبللة. رح استعمل as a transition shade أو اللون الانتقالي هيدا اللون، هيدا اللي حد البينك. قد ما في عم خفف ايدي، ما عم بضغط، لأنه إذا ضغطت رح يصير صعب علي إني أنا أدمج، بصير يعذبني اللون، بصير يتكتل. كل ما خففت ايدي على البلندنج براش، كل ما خففت ايدي كل ما كان أحسن. بالزاوية الخارجية هيك بعمل مثل حرف السي، وأنا عم بدمج باخد الآي شادو باتجاه الزاوية الداخلية. يعني أول ما تحطي البرودكت بتحطيه هون على الزاوية الخارجية، اللي بيبقى بالبراش بيفوت لجوا. يبلش اللون هون كثيف، يبلش يخف تدريجيا كل ما فتي لجوا. نفس الأسلوب رح اتبعه للعين التانية. دايما بتأكد، بتطلع هيك من بعيد، بتأكد انه نفس اللون، نفس الكثافة تبعت اللون للعينتين. حسيت انه هون في بينك اكتر من هون، عم برجع عيد بهي الزاوية. وانتي عم تمسكي البراش مسكيها من بعيد هيك. E26 from Sigma blending brush، تمسكيها هيك من بعيد منشان يكون عندك less control. كل ما قربتي بيكون عندك كنترول كتير، وصعب انك انتي تحركي البراش، صعب انك انتي تخليها هي تشتغل. انتي بدك تستفيدي من البراش، هي معمولة ومصممة انه هي تشتغل بهي الطريقة. هلا رح اخد براش نظيفة كمان بلندنج براش، بس هيدي من ألف. رح استعمل هيدا اللون الصدفي. في 2 صدفي، في واحد فاتح على الطرف وواحد شوي اغمق. هيدا حسيته شوي طبيعي اكتر، وكمان بيلبق للسكين تون تبعي انا. هيدا اللون الفاتح اعمل هيك بس لحتى يروح الزيادة، ورح طبقه بالزاوية الداخلية. لو تلاحظوا انا ما عم حط كتير، عم حط نتفة، عم بعمل بهي الطريقة. بعد ما ادمج هون بالزاوية الداخلية بطلع شوي لفوق لحتى اتأكد انه كله مدموج، واللي بيتبقى بالبرش بعمل هيك فوق تحت الحاجب. هلا بدي اخد الصدفي الفاتح، هيدا فاتح شوي على بينك، ورح حطه بمنتصف العين، ورح اغير البرش. فيكي كمان تاخدي البرش اللي محطوطة بالعلبة اللي هي هيدي السفنجة، هيدي كمان منيحة. خلينا نجرب السفنجة. لاحظوا اني انا بلشت بمنتصف الجفن فوق البؤبؤ مباشرة، واللي بيتبقى بالسفنجة عم بدمجه على الأطراف. ما عم بطلع فوق كتير لأنه ما بدي يجي على البينك، بس على الجفن المتحرك بهيدا الشكل. بقلب العين رح حط قلم من بسام فتوح بيج، وفوق العين رح حط قلم أسود من بوبي براون، ورح خلي طرف العين من برا شوي عريض، من جوا بس على خط الرموش، ما رح أعرض القلم أبدا. رح ارجع اعرض اكتر من فوق من الزاوية الخارجية، بس لانه انا عيني شوي مدورة من فوق، هلأ صارت مدورة اكتر. اذا عرضت من هون رح شوي يصير مسحوبة اكتر. فيكي تتركيه هيك، وفيكي تمرقي عليه شوية اي شادو بس لحتى يثبت. رح اخد هيدا الاي شادو البني، وهيدا الشي لازم تعرفي انه هو رح يخفف من السواد تبع الكحل. اذا ما عندك مشكلة استعملي بني، بس اذا بدك اسود كتير استعملي اي شادو اسود.
بس عم حاول فوت اللون كمان بين الرموش، لأنه أنا بشوف خط الرموش بين الشعرات بضل أبيض، بضل فاتح، ما بيوصله عادة قلم الكحل، بعكس الليكويد ايلاينر اللي هو بفوت بكل المسامات أو بكل الزوايا الصغيرة بين العين أو بين الرموش. كمان الجل ممكن إنك أنت تسيطري عليه من هاي الشغلة، بس القلم دايما بفضل إني أنا استعمل اي شادو فوقيه لحتى فوت اللون بين الرموش. بس انا عملت شوي وينج طالع لبرا، اذا انت ما بدك اياه طالع لبرا كتير فيكي تعمليه بس على قد العين. هلا بنفس البرش رح مرق نفس اللون البني تحت العين على خطوط الرمش. لو تلاحظوا اني عم بربط بين الوينج وبين الزاوية الخارجية من تحت. هلا هيدي E56 من سيجما من الكولكشن اللي اسمه بيرفورمانس. هيدا اللون رح احط نتفة على البراش، طلع لفوق وادمج من جوا. هلا بعد ما دمجت من جوا رح ارجع ازيد هيدا اللون ذاته، يعني ما زدت شي على البراش بس ارجع حد اللون البني رح ادمج اللي يبقى بهيدي البراش بيجي على هيدي المنطقة اللي هي حد اللون البني تحتها مباشرة. الماسكارا اللي رح استعملها بارادايز اكستاتيك من لوريال. دايما بس تحطي الماسكارا امسكي المراية لتحت هيك، ارفعي راسك شوي بهيك طريقة مشان ما تجوي الاي شادو. هلا رح اخذ براش كبيرة مثل هاي، هيدي اللي عند ديور، رح انفض اللوز باودر اللي حطيناه قبل شوي من كلارنس، رح اعمل كونتور بالبرونزر. هيدا اللون انا بيناسبني اللي هو لاجونا من نارس. رح ادمج اللون هيدا تحت التشيكس بهيدا الشكل، ما رح وصل للبقبق يعني بس لهون، ادمج بس لهون البرونزر. البلاشر اخذت هيدا اللون رح اكتب لكم اسمه تحت من نارس، I think اسمه اورجازم. بعديها اخذت هيدا اللبستيك كمان نيود من نارس. وهيك انا خلصت اللوك الصباحي لليوم، بتمنى يكون عجبكم. اذا عجبكم بليز thumbs up وبشوفكم بالفيديو الجاي.